يعني الناس ديل عندهم قروش. خلينا نمشي نوري الدعاوى دي. هاي نوريهم نلقى لنا منهم كدر. نقول لهم الناس ديل عندهم ذهب قروش. ايوه كمان عندهم بنات كده. خلينا نمشي نوري الدعاوى دي. هاي نوريهم نلقى لنا منهم حاجة حاجتين كده. بيتهم ده. بيتك؟ انت متاكد بتكذب يا زول وي. بتكذب والله انت. ده فيه قروش. اي كلامكم ده لو صحيح، كلامكم ده لو صح بنصرفكم كلكم. والله بداية ما ده كلام ده والله شفته، والله بصل لك انت اللوم عليك. بنصرفكم. اي والله انا اشوف الحكاية دي شنو. الدعامة ديل ما دخلوا حلتنا يا ابوي. شفت جارتنا سعاد دي يا ابوي، خشوا البيت يا ابوي، ما خلوا لها ولا ذهب، شالوا الحاجات كلها يا ابوي، حتى بناتها الاثنين يا ابوي ساقوهم معاها. نحن نعمل شنو يا ابوي؟ نحن ما حنعمل اي حاجة، نحن حنكون قاعدين في بيتنا ده، البلد دي بلدنا، والله ارضنا، والطين ده طيننا، نحن قاعدين ما ماشيين اي حتة. شوف ريهام دي صاحبتها كوثر يا ابوي، بتقرا معاها في المدرسة يا ابوي، اسالها قول لها الحاصل لهم شنو يا آه يا أبوي، تلبوا لهم وسرقوا ذهبهم واغتصبوا بناتهم وقتلوهم كلهم يا أبوي. نعمل شنو؟ نحن قاعدين ما حنمشي اي حتة، البلد دي بلدنا، ما في زول حيشيلها منا ما دام ربنا فيه، القوات المسلحة فيه، والقوات النظامية فيه، ما في عوجه بتجيكنا يا بنات. والناس دي لحدهم قريب يا بنات. كده قوم نعمل لكم باشا. حاضر يا ابوي. يا فلولي ابو تيجي يا فلولي. يا رجل انت ولا وي ندور مفتاح العربية يا فلولي. وين انت بتاخذ وين؟ قروش بتاعك قال عندك قروش هنا يا فلولي. داري مفتاح. تلا تلا رد يا كيزان راتيه، رد رد يا زول، نديك طلقه في نص راسك يا فلولي. وي ما زول وي ما تلا ندور الذهب، ندور القروش، ترى لنا نعشاء ندور نجيب لكم الديمقراطية. تلا رد وي نتكلم تكلم تكلم يا زول وي ما زول ندور بناتك ذاته، وين بناتك؟ تكلم وين هو؟ كلام يا فلولي وي انا قلت عليه وي تكلم تقص مع الرسول. تكلم يا زول. عايز ندور بناتك نعرسهم اصلا. ليك الشرف ذاتي يعرف منك واحد من الاشاوي زين. وي وين مو عربية؟ هاي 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 والله ندور بناتك وي والله ندور نعرس الكبيرة دي. يعني يعني هاي هاي انا نخش له. اي انا والضمير انا بدور ندور نعرف البنية الكبيرة دي. انت تشيل ابدا، انت تشوف البنية الصغيرة. والله يا ام كعوب جيت لا غدركم. تمت المهمة بنجاح. الله اكبر. الله أكبر. الله اكبر. الله أكبر. الله اكبر. الله أكبر. والله دي البنات اللي انا بفتخر بهن والله، اتمنى كل بنات الوطن يبقى زي بناتي والله، رفعت الراس يا بناتي والله. الله اكبر. الله أكبر. الله اكبر. الله أكبر. الله اكبر. الله أكبر. ونحن بنات السودان واقفين مع جيشنا وداعمين القوات المسلحة، لأنه معركة الكرامة معركتنا كلنا، جيش واحد شعب واحد.